السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ معاكم زين المصري من قناة مصراوي جيمنج. عاملين ايه يا جدعان؟ النهارده جاي لكم بفيديو جديد بين الترايب جيمنج وكلاش شمس. الترايب جيمنج طبعا خسر في بطولة نصف نهائي ال 20000 دولار ضد تايم تو ثرو اللي تأهل للنهائي على طول، بس لسه قدامه فرصة ضد كلاش شمس لو قدر ان هو يقضي عليهم، وكلاش شمس طبعا طلع على حساب نافي وقدر ان هو يخرجهم من بطولة ال 20000 دولار. خلينا على طول نخش في الهجمات، بس قبل ما نكمل ما تنساش انك تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زرار الجرس وتكتب لي كومنت صغير كده علشان يشجعني ان انا انشر المزيد من الفيديوهات. ويلا بينا على اول هجمة. اول هجمه معانا لنبركس من ترايب جيمنج، هنشوف هيقدر يعمل ايه. برضه استخدم الالكترو دراجون. طبعا هي الهجمه تقريبا ابتدت بدري، فمش عارف ايه اللي عمله باستخدام البالونات اللي كانت معاه دي، بس هو نزل على طول بالجنود بتاعته زي ما انت شايفه، نزل بالملكه على يمين التصميم علشان تنظف ويخلي الجنود يخش منتصف التصميم. تمام. الالكترو دراجون طبعا هيستخدم معاهم آلة الحصار علشان يقضي على التاون هول. طبعا بيبقى هدفه من الالكترو دراجون ان هو ينظف اكبر قدر من التصميم وياخد اكبر قدر من التصميم قبل ما يتدمر كل الالكترو دراجون، ويقدر باستخدام الابطال ان هو يمسح بقيه التصميم بكل سهوله. زي ما انت شايف خد فعلا التاون هول وخد المدفعيه ولسه محافظ على الالكترو دراجون طبعا باستخدام التجميد اللي معاه. الملوك مع الملك والملكه عاملين بشغل حلو مع واحد الكترو دراجون على يمين التصميم. لسه الالكترو دراجون عايش هنا، بس المالتي انفيرنو ده عامل له مشاكل. زي ما انت شايف قدر ان هو ياخد 60% من التصميم، ولسه معاك الكترو دراجون وهيخسره اهو. تمام. لسه الامر بس محافظ عليه باستخدام خاصيه العنقاء. زي ما انت شايف الملكه لسه بخاصيتها والملك لسه بخاصيته، بس هيضطر ان هو يفعل خاصيته دلوقتي. لسه ما نزلش بالبطله بتاعته. برضه هيقدر يمسح ولا لا؟ الاسكاتر ده يعمل له مشاكل. زي ما انت شايف العنقاء مكمله مع المالتي انفيرنو، يا ترى هتقدر تمحيه ولا لا؟ الملك زي ما انت شايف نزل بواحده سم على بطله الخصم ولسه محافظ على البطله بتاعته. الدجي او الحيوان الاليف ده عامل له شغل كويس قوي مع الملك. زي ما انت شايف هيقدر ياخد السكاتر باستخدام البطله بتاعته. العنقاء فعلا خدت له المالتي انفيرنو وبعدين ماتت على طول، بس عملت شغل كويس يعني. لسه معاه خاصيه البطل قدامه دقيقه جمد هنا، ولسه معاه خاصيه الملكه قدامه شويه دفاعات قليله هيقدر يمحي التصميم ده بكل سهوله. فخلينا على طول نخش على الهجمه اللي بعديها، وبكده مبروك اول 3 نجوم للترايب جيمنج. شايف قدر ان هو ياخد التاون هول بكل سهوله، بس في 2 مالتي انفيرنو في منتصف التصميم عاملين له مشاكل، حتى البطله ماتت وما قدرتش ان هي تقضي عليه. فتقريبا الهجمه كده شكلها مش متجهه للمسح، بس لسه معاه كميه جنود كانت ممكن تتجه للمسح لو معاه شويه سبيلات بس. والمدفعيه عامله له مشكله و2 مالتي انفيرنو، فتقريبا الهجمه مش هتخلص مسح وهتخلص بنسبه كويسه. بس خلينا نروح على الهجمه اللي بعدها على طول. طيب زي ما احنا شايفين ريكيرز من ترايب جيمنج. زي ترايب جيمنج نبركس مسح الهجمه اللي فاتت وكاسترو ما قدرش ان هو يمسح، نزل بيه على طول بالبرق وقدر ان هو ياخد المالتي انفيرنو اللي هنا ويدمر اللي هو الغضب اللي هنا ده. تمام. زي ما انتم شايفين نزل بشويه بالونات علشان يمحي شويه دفاعات هنا بكل سهوله. في واحد راكب تنين طبعا بينظف مع الجنود اللي هنا، طبعا عايز ياخد تقريبا الاكس والارضي ده. تمام. نزل بالملك ونزل بالملكه. تقريبا عايز الملكه تروح في اتجاه الاسكاتر والملك يخش ناحيه المدفعيه. نزل بآلة قاذفه الجذوع علشان ياخد المالتي انفيرنو اللي هنا. طبعا استراتيجيته عباره عن بالونات ولافا مع الامر الجوي. طبعا زي ما انت شايف الجنود بيستغلها بشكل كويس. ريكيرز يا ترى يقدر ياخد المدفعيه ولا لا؟ بس بيوزع في البالونات بدري شويه، هو ادرى وعايز يعمل ايه. فعل خاصيه الامر على طول علشان يقدر يمحي المدفعيه. طلع عليه دعم في حط واحده سم، يا ترى هيقدر يمحي؟ طبعا الآلة اتفتحت بدري فمش هتفتح له الطريق للتاون هول. اضطر ان هو ينزل البالونات بسرعه. زي ما انت شايف الملك لسه عايش بخاصيه العنقاء، بس مش هيعيش لفتره طويله لان في بالونات بتتباعه. وفعلا الامر الملك مات. نزل على طول بالجنود البالونات قدامهم اللافا طبعا، ومعاهم الامر في الوضعيه الجويه وبيجمد طبعا علشان يحافظ على الجنود لاطول وقت ممكن. يا ترى معاه غضب؟ معاه فعلا غضب علشان يخرج من سم التاون هول بواحده غضب مع خاصيه الامر. تمام. نزل بالبطل على يمين الجنود علشان يمحي الدنيا اللي هنا. زي ما انت شايف الملكه بتاعته بتعاني فوق، وقدر ان هو يخسر الملكه. اللافا المتفجره بتاع الخصم دي هتعمل له مشاكل مع البالونات بتاعته، بس يا ترى يقدر يمحي التصميم ولا لا؟ هو تقريبا واخد 85%. ماشي. العنقاء عامله له مشاكل فعلا. اللافا دي قدرت ان هي توقع له التصميم بتاعه. لسه قدامه دقيقه كامله، بس تقريبا الماليز ده لو قدر ان هو يقضي عليها يقدر ان هو ياخد التصميم بكل سهوله. فعلا قدر ان هو يمحي التصميم بكل سهوله. ريكيرز من ترايب جيمنج حافظ على تقدم فريقه. ونخش على الهجمه اللي بعدها. زي ما انت شايف لسه الملك عايشه، بس تقريبا ما اظنش ان الهجمه بتاعته متجهه للمسح. فخلينا نشوف. طيب الملك فعل خاصيته وطبعا الملكة ماتت. وزي ما انت شايف طلع الدعم من عنده، لسه عايش له الملك بس ومعاه شوية جنود تنظيف. فمعنى كده ان هو مش هيمسح حتى عشان الوقت. خلينا نخش على الهجمة اللي بعدها. زي ما احنا شايفين الملك بتاعه تقريبا هيموت دلوقتي. هو دلوقتي بيلعب على النسبة لان تقريبا مش هيمسح التصميم للأسف. فخلينا بدون ما نضيع وقت نخش على الهجمة اللي بعدها. طيب بالا من كلاش شمس. طيب هنشوف هيعمل إيه. هو برضه مستخدم استراتيجية نفس اللي استخدمها يويو من شوية، بس يا ترى هيقدر يستخدمها ضده برضه؟ فهيقدر يستخدمها أحسن منه ويمسح التصميم ولا لأ؟ خلينا نشوف. واخد في الدعم معاه اللي هو المنيون الخارج، مع طبعا بيبقى قوي جدا في الدعم زي ما أنت شايف. قدر إن هو يمحي جزء كبير جدا من التصميم. بس أنا ما شفتش ناس بتستخدم اللي هو الأرشر الخارق مع إنه بيبقى جامد أوي في المسح.
مش عارف ليه يعني، ولا الساحر الخارق، الاستراتيجيتين دول كانوا مشهورين أوي في الTown Hall 14 تقريبًا، ما بقوش يعملوا نتيجة في الTown Hall 15 والّا إيه، أنا مش عارف الصراحة. بس خلّينا نكمّل، وقبل ما نكمّل طبعًا بافكّرك إن أنت لازم تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ويالّا خلّينا نكمّل زي ما إحنا. بالا طبعًا قدر إن هو ياخد الTown Hall وحط واحدة سكيلدونات علشان يشتت الscatter ده، وحط الجنود بتاعته مع الآمر في الوضعية الجوية، زي ما أنت شايف بينضّف لهم عشان عايزهم يخشوا لمنتصف التصميم. المدفعية الناحية التانية هتعمل له مشاكل طبعًا ضد التصميم بتاعه ده، بس يا ترى يقدر إن هو يمحي الدنيا دي والّا لأ؟ زي ما إحنا شايفين الBaby Dragon أو الSuper Baby Dragon مع راكبة التنين زي ما أنت شايف، فعل عليهم خاصية الآمر وجمّد هنا المنليس عشان ما يعملوش مشاكل. المَلِكة مع واحد Baby Dragon والمَلِك هيخشوا ناحية الMulti Inferno والمدفعية اللي هنا، وهيقضي عليها بكل سهولة زي ما أنتم شايفين البيبي دراجون مسيطر معاه أوي. تمام. الملك برضه داخل لسه محافظ على خاصيته مع الحيوان اللي معاه. تمام. الملكة لسه عايشة بس مش معاها الخاصية بتاعتها. الجنود دي بتتبخر بسرعة تقريبًا، الاستراتيجية دي مش حلوة في الهجوم على الTown Hall 15 والّا تقريبًا يعني عشان بيبقى فيها سوء تخطيط مش عارف. بس زي ما أنت شايف هو لسه معاه كمية جنود، نزل على طول بالبطلة، والبطلة تقريبًا هتاخد له الscatter هنا بكل سهولة. الملكة بتاعته ماتت، لسه الملك عايش بس مش معاه خاصيته، معاه بس البطلة ومع واحد تجميد يا دوبك حتى مش معاه جنود تنضيف. فاضل له 38 ثانية فعلى خاصية البطلة بتاعته. زي ما أنت شايف البطلة مش عارف، مش مع كمية جنود كافية إن هو يمسح التصميم ده، لسه قدامه 25 ثانية، حط واحدة تجميد فوق الMulti Inferno ده على أساس إن هو يقضي عليه بكل سهولة. زي ما أنت شايف الآمر فاضل له ضربة واحدة. تمام. لسه قدامه 2 من اللي هم المدافع قدر إن هو يقضي عليهم، فاضل له 12 ثانية، يا ترى كافيين إن هو يمسح التصميم ده بكل سهولة والّا لأ؟ هنشوف دلوقتي قدامه 7 ثواني، 6، 5. للأسف تقريبًا مش هيقدر يمحي التصميم، جاب 99% للأسف. بس خلّينا نخش على الهجمة اللي بعدها. ندخل على الهجمة اللي بعدها كرونوس للTribe Gaming، وزي ما إحنا شايفين الTribe Gaming متفوق في الحرب دي بالنسبة، وكمان متفوق في عدد النجوم. خلّينا نشوف Tribe Gaming كرونوس هيعمل إيه باستخدام الSuper Hog Rider. زي ما إحنا شايفين نزل بالمَلِكة على طول، عايز ياخد الscatter وياخد مَلِكة الخصم زي ما إحنا شايفين بينضّف لها علشان تخش ناحية الscatter. اتجمد هنا مَلِكة الخصم، نزل بشوية بالونات ونزل الآلة دي عشان تروح ناحية الTown Hall. يا ترى بس هتوصل للTown Hall؟ تقريبًا لأ، هو عايز ياخد بقى الscatter. طب ليه نزّل المَلِكة من هنا؟ تقريبًا عايز بقى المَلِكة تنضّف له وتروح له ناحية الTown Hall، الله أعلم. بس تقريبًا لإن المَلِكة متجهة فعلًا ناحية الTown Hall. زي ما إحنا شايفين الييتي قدر إن هو ياخد جزء كبير ويطلّع الدعم اللي كان في الدعم اللي كان في القلعة. فواحدة من السم مع المَلِكة كفيلين إن هو يقضي على الدعم بكل سهولة. زي ما أنت شايف نزل بواحدة من البالونات علشان يقدر إن هو يحافظ على الهدارات من الأفخاخ. الغضب اتفعّل، فهو حَط واحدة غضب برضه للمَلِكة بتاعته علشان يقدر يحافظ عليها، وهياخد المَلِك باستخدام واحدة من صيادات الأبطال مع المَلِكة. زي ما إحنا شايفين بينضّف دلوقتي للمَلِكة على أساس إن هي تخش للتصميم من جوّه، حَط واحدة قفز بشكل مميز جدًا على أساس إن هي تخش تاخد الTown Hall من هنا. بس المدفعية ابتدت إن هي تمسك في الTown Hall. بصراحة التصميم ده شكله صعب أوي. نزل على طول كرونوس بالجنود بتاعته مع الآمر في الوضعية الأرضية زي ما إحنا شايفين، وحَط واحدة إخفاء علشان يقدر يحافظ على المَلِكة، ولكن الإخفاء ما جاش على الهِلارات، ولكن المَلِكة قدرت تحفظ الهِلارات بتاعتها بشكل كويس أوي زي ما إحنا شايفين. السوبر هوج رايدر داخل بشكل كويس، وهيقدر إن هو ياخد المدفعية والّا لأ. الملك بينضّف على يمين الملكة زي ما إحنا شايفين، فاضل له بس المنليز ده هيعمل له مشاكل. بس أحلى حاجة إن هو لسه محافظ على الملكة بتاعته، ولسه معاه البطلة كمان هيضطر إن هو يفعّل خاصيتها دلوقتي. زي ما إحنا شايفين الملوك بتوعه لسه عايشين ومسيطرين، وهيقدر إن هو يمحي التصميم ده بكل سهولة. لسه قدامه 54 ثانية يفعّل خاصية الملكة بتاعته، لسه قدامه المدفع ده بس تقريبًا مش هيشكل له أي مشكلة خالص. وكرونوس من ترايب جيمنج قدر إن هو يمحي التصميم ويحافظ على تقدم فريقه. الهجمة الرابعة لوبيه من كلاش شمس، يا ترى يقدر يمسح التصميم والّا لأ؟ وفرصة كلاش شمس قلّت أوي في إن هو يتأهل لنهائي بطولة ال20.000 دولار. قبل ما نكمل بافكرك إن أنت لازم تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس كده علشان يوصلك إشعار فيديوهاتنا اليومية، لو أنت حابب تتابع بقية البطولة دي وتعرف مين اللي كسبها في الآخر. زي ما أنت شايف نزل بسكليدونات مع اللافا علشان يقدر يمحي المدفعية بكل سهولة، وقدر إن هو يمحي المدفعية بكل سهولة. طيب تمام. نزل على طول بآلة الحصار، عايز ياخد المنليس زي ما إحنا شايفين فعلًا هياخد المنليس، وكمان عايز ياخد التاون هول، فهيقدر يمحيها والّا لأ؟ باستخدام اليتي. هنشوف دلوقتي قدر إن هو ياخد مَلِك الخصم، قدر إن هو برضه باستخدام اليتي إن هو يدمّر جزء كبير من الدفاعات الموجودة حول الTown Hall. لو نزل تقريبًا فعلًا نزل بالمَلِكة هيقدر، وطبعًا بينضّف لها باستخدام المَلِك على شمالها، على أساس إن المَلِكة تروح في اتجاه الTown Hall. طبعًا هو دمّر دفاعات كتير أوي كانت هتعمل له مشكلة، فاضل له بس الMulti Inferno ده لو قدر ياخد 2 منهم باستخدام المَلِكة والّا حاجة كده هيقدر إن هو يمحي الTown Hall ده بكل سهولة. بس خلّينا نشوف هو ناوي يعمل إيه. زي ما أنت شايف نزل واحدة سكيلدونات علشان يلهي الإكسبو الأرضي ده، لإن في 2 إكسبو أرضي هنا. زي ما أنت شايف الجولم مكفّر بيه المَلِك بشكل كويس أوي، هيقدر مع صيادة أبطال ياخد المَلِك بتاع الخصم بكل سهولة زي ما إحنا شايفين كده. الإكسبو الأرضي ده ابتدى إن هو يمسك في الجولم
ماشي نزّل بطلة مع واحد عملاق على يمين التصميم، على أساس إن هو يقضي على كمية دفاعات من هنا، زي ما أنت شايف مسح أكتر من 3/4 التصميم باستخدام شوية سبلات والدعم، والأبطال بتوعه لسه ما ابتداش ينزّل حتى في اللافا ولا في البالونات اللي معاه ولا اللافا، بس ابتدى إن هو يوزّعهم أهو بعد ما الملكة خدت الTown Hall بكل سهولة، زي ما إحنا شايفين لسه الملكة محافظة على قدرتها، وهيضطر إن هو يفعّلها دلوقتي عشان تخلص من سم الTown Hall اللي ابتدى يأثّر فعلًا على الملكة، بس الجنود بتاعته عايشة بشكل كويس، فعّل خاصية الآمر طبعًا عليهم، فعّل خاصية البطلة كمان، اضطر إن هو يجمّد هنا الMulti Inferno، البطلة الملكة بتاعته خسرها، بيجمّد هنا الMulti Inferno زي ما إحنا شايفين معاه كمية جنود تنضيف كتير، لسه معاه واحدة تسريع، لسه معاه كمية جنود تنضيف حتى ما نزلش بيها، معاه كمية بالونات كتير، يا ترى بس الاتنين مراقبين جويين دول هيعملوا له مشاكل والّا لأ؟ زي ما أنت شايف فاضل له بس الاتنين الMulti Inferno والمراقبين الجويين اللي في منتصف التصميم مع الإكسبو ده، هم اللي هيعملوا له مشاكل، فحط واحدة تسريع على أساس إن الجنود كلها خلصت من تنضيف التصميم، وشكل الهجمة متجهة لمسح لوبيه من كلاش شمس، وخلّينا نخش على الهجمة اللي بعدها، هو الوحيد اللي تقريبًا مسح لحد دلوقتي. وزي ما إحنا شايفين زي Stmink Tribe Gaming ما قدرش إن هو يمحي التصميم بتاع بالا من كلاش شمس، بس قدر إن هو ياخد نجمتين ويضمن تأهُّل الكلان بتاعه لنهائي ضد الTime to Throw اللي خسّرهم ونزّلهم للlower bracket. وخلّينا نخش على آخر هجمة لكلاش شمس. الهجمة الأخيرة لكلاش شمس طبعًا هتخلص مسا زي ما أنتم شايفين، قدر إن هو يقضي على الدفاعات كلّها وقدر إن هو يقضي على التصميم كلّه، بس يعني ما رضيتش إن أنا أعرضها بما إن الحرب تقريبًا أصلًا انتهت يعني في صالح الTribe Gaming ب13 نجمة مقابل 12 نجمة، فبكده تكون الحرب دي خلصت. وبكده يكون الفيديو خلص، اتمنى ان هو يكون عجبكم، واتمنى ان انتم ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.